ومن بعد ما خمدات نار انقلاب الصخيرات عام 1971 في وسط الرماد، غينباعت انقلاب البوينغ. والشخصية اللي شهدت على النار الاولى كيفاش شعلات نفسها غتكون سبب اندلاع نار انقلاب البوينغ عام 1972. وهاد الشخصية كتتعلق بالليوتنا كولونيل محمد أمقران، مهندس انقلاب. فشكون هو محمد أمقران؟ وشنو هو المسار التعليمي ديالو؟ وشنو الموقع ديالو من انقلاب الصخيرات وانقلاب بوينغ؟ وكيفاش كانت النهاية ديالو؟ فهادشي اللي غادي نعرفو في هاد الفيديو من البداية الى النهاية. فهادشي ما غاديش يمنع أمقران من انه تكون عنده حياة خاصة او يعيش قصة حب. فكانت هذه ردة فعل طبيعية من أمقران، لأن الصورة اللي كانوا واخدين على أوفقير هو أنه رجل دم وكيتلذذ في تعذيب الضحايا ديالو، وكان عارف أن أوفقير ممكن يصفيها ليه. وملي دخل أمقران على أوفقير غيتوجه ليه أوفقير ويقول له أنا عارف.